السلام عليكم. طريقة ترك سهلة جدا، ما عليكم سوى الدخول إلى صفحة أيوب الكباب كمين ايفنتس، وبعدها مباشرة الدخول إلى مكان التعليق، وبعدها اختاروا الرقم الذي تريدون التصويت له. أليس في بلاد العجائب قصة عن فتاة صغيرة كانت أختها الكبيرة دائما تحكي لها قصصا، وفي اليوم التالي لم تحكي لها قصصا لأنها كانت مشغولة بكتاب. فأليس نامت وفوت ثم حلمت ببلاد العجائب وعاشت عجائبا كثيرة. والسلام عليكم. Pour tout le monde, je veux vous présenter cette histoire qui s'appelle l'oiseau de feu. Il parle de trois filles qui cherchent l'oiseau de feu qui vole les pommes de leur jardin. Et merci. السلام عليكم أصدقائي الصديقات. لقد قرأت قصة آسيا ابن صناعة السيد الذي كان يتفانى بجمع خزبه من الغابة وزعجتكم به فقيرة في صنع السلالم، والذي صار يعيش في قصر ملكي مع أمه بعد أن قام ذات يوم بمساعدة الأمير الصغير الذي كان تائها في الغابة وصار أصدقاء. أنصحكم بقراءة هذه القصة لأنها ممتعة ومختلفة أيضا. وشكرا.